سلام بروخات لما عتبزي أجوس دريكن فلي زبالتها ويزريكم مالتيو بتعم هاتق أميت يعني هوتنا كمزي مالت بتعم صبرت التقاميت يا مالتيو نبزي مزمع أجوس ألن مالتيو يا هو بس كتب لكم تسفاح يقبر إذا عينتو سكيرنا ندحر نسطو هنا إذا قيح سوري قرب ولا حاول نهرمو مالتيو شو قليتنا نتقوم نخلينا قيح سور كم زنفضو خلهنا عابد قف دلوي نايتصوم كأ نايتصوم صابا إذا كنتكم نخلينا قدنا يكون صابا تحقنيا صابا كنتكم مالتيو أبزي أخا تمري اللواني سلسته هم دي أجيرك اللي تدالين اللهو سلسته إنزين ين مالتيو الرانشي زخاء جنجبيل كألني لمين كنكتهم كل يوم زخاء خمسة تفضوا جنجبيل زخاء بنانا يتمثل لمين كنكتهم كل يبسي እዚህ ላይ ምን ተጠቅማለሁ ለምን ክልቴን ተጠቅሜናለሁ ማለት እዩ ጻባ ከተቀኔ ማለት እዩ ሕጂ ጻባ ናይ ጾም እዚ አብረግበት ገለድ ባህል ማለት እዩ እዚ ከተቀሜ رئينا حبيرنا مالتي كما يمثل انت عينة وتصيت له خاء حبيرنا خن رئينا مالتي برخاتي كيس أمكم ندحري ندلو خينا شكر قال شكر كنت كمل خلينا جن شكر هذا لا يكون أرانشي بنانا سلزلو تمغيا له كنت تمثل رئينا مالتي برخاتي كان زمثل جوس مسات مالتي كطعم بطعمي بقى اني فتيو ابي ولا صيمكن وعلكن ولا صيمكم وعلكم غلا وين غوخ فرخلكم كان دم واحد دو غلا دلنا سبات كان زخنستن خلينا بطعم خا زبلصه ايو مالتي ستحشت زبرخاتي كتفتن اخ تسفا قبر كلهم تم تساتيا اخن مالتي وي تساتيوا مالتي كلهم جين كتقموا لكم بطعم زبلصتيا إذن عند حد أزين ستينا مسح زبها ليد ليناني ويك أدرار أيد ليناني مالتي ولا تيم كوعيلك جنجبيل كم زنفلطو بطعم صبوئي ليمين كيحسور وبنانا أرانشي لو مالتي استتقيمي يدلخو دس كتب لك انت صفاي يقبر كتك مالها خوم وتصفاي يقبر بروخاتي كلهم تي صبو نقر نفسنا دتقم مالتيو كنتك مالون خلينا بزوغاني سسنايو أزودي اللهو أو كتسالها بخالي يرخبنا